عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في l'instant cuisine by مسمودي. اليوم la boutique officielle مسمودي débarque sur ميركادو، ومع بعضنا باش نشوفوا quelques recettes et quelques produits à consommer وحدهم والا في des recettes كيما اليوم. عسلامة علي، شنو احوالك؟ donc معنا علي بن مسعود، donc le représentant مسمودي. كيما كنت نقول، فما des produits نجموا ناكلوهم وحدهم ولا نعملوا بهم des recettes، كيما اليوم عندنا الصمصه. عندنا انواع يظهر لي في الصمصه. عندنا ثلاثة انواع نتاع صمصه: عندنا صمصه فاكهه، عندنا صمصه بالبوفريوه، وعندنا صمصه light. light. sans sucre ajouté، بالضبط، à base de كونديس. باهي، d'accord. الصمصه نتاعنا donc باش نستعملوها في recette باش نعملوا بها الزريقه اليوم. الزريقه، donc اللي يقول الزريقه لازم الكعيبه هذيك نتاع الصمصه في القاعة اللي تبدا تلوج عليها هكا ولا علي؟ donc احنا déjà حضرنا ال crème pâtissière نتاعنا. donc ال crème pâtissière سهلة برشا، نلقاو حاضره les sachets donc en grande surface، نجموا نشريوها ولا تنجموا زاده تعملوا الكريمة العربي، donc la recette traditionnelle نتاع الكريمة العربي، واحنا اليوم باش نزيدوها شوية عطرشيه. شوية عطرشيه، exactement ميسا، باش نزيدوها شوية عطرشيه pour donner plus de goût. voilà، donc لهنا عندنا العطرشيه au naturel، هذايا c'est le format 25 centilitres، donc حاجة naturelle طبيعيه. فما العطرشيه وفما يظهر لي ماء الورد زاده. فما الماء الورد، فما ماء الزهر، فما الجيرانيوم، فما les sirops زاده كيف كيف، اللي هما les sirops concentrés 100% naturels اللي نزيدوهم الماء وناخذوا بهم سواء الروزاتا والا ال citronnade والا l'orgeat pistache et cetera. ريحتها ياسر فاوحه بالحق. هذاك علاش la crème تاعنا ولات بنينه برشا en plus. ريحتها ياسر فاوحه العطرشيه، donc ظاهره حاجة vraiment naturelle. donc هذيا عطرشيه مصمودي، تلقاوها زاده موجودة في البوتيك نتاعنا مصمودي sur le site mercado.tn. donc حضرنا la crème pâtissière، directement باش نتعداو لل dressage نتاع الصمصه. donc باش ناخذوا كعبه الصمصه، نجموا نحطوها كيما هي ولا نجموا نكسروها على اثنين ولا على ثلاثه، باش هكاك من بعد كي نجيو ناكلوا نلقاو la facilité. donc directement لهنا باش ناخذوا كعبه الصمصه، باش نكسروها sur deux ولا sur trois بيدينا normalement، ونحطوها في القاع نتاع ال coupe نتاعنا. donc يظهر لي c'est bon، لهنا زدنا كعبه كاملة ما فيها باس. نزيدك كعبه كامله؟ لا يزي، c'est bon. باهي، توا directement باش نحطوا ال crème pâtissière وهكا نتحصلوا على الزريقه. هذه من اسهل les recettes اللي تنجموا تحضروهم بعد شقان الفطر، حاجة سهلة برشا. crème pâtissière تحضر فيسع فيسع، الصمصه déjà موجودة عندنا ونكمانديوها directement حاضره من غير ما تقعدوا تحضروها وحدكم. donc تنجموا تكمانديوها sur le site mercado.tn. donc عندنا صمصه مصمودي، ومن بعد تنجموا تزينوا بشوية pistache، شوية لوز، شوية بوفريوه، كل واحد وشنو يحب. نجموا نزينوا بكعبه صمصه زاد كيف كيف، تبدا طالعه من الفوق. اي bien sûr، حط لنا كعيبه ماكل هذيك. صمصه noisette. صمصه noisette هكا من داخل ال pistache ومن الفوق كعبه noisette، ونزيدوا شوية فستق من الفوق هكا، رشه فستق يعني. voilà، ياسر بنينه. انا هذايا من les desserts نتاعي راهو préféré، مش على حاجه، راهو خاطرو ساهل، خاطر ال préparation نتاعو ساهله. Très bien. نجمو نزيدوها زاده شوية شوش ورد ميسة، comme ça نزينوها pour donner plus de couleur في l'assiette نتاعنا. donc نجمو نزيدوها décoration كيما نحبوا، voilà. donc لهنا حضرنا الزريقه نتاعنا، زينا. donc اللي يحب يزين بال pistache، اللي يحب يحط كعيبه سمسه من الفوق، اللي يحب يزين بالشوش ورد، كل واحد وكيفاش يشتهي يزين. حاجة سهله، حاجة rapide، et surtout مادام السمسه موجودة عندنا حاضره، علاش ليه ما نتفنوش ونعملوا بها هكا recette نتاع زريقه؟ donc les produits نتاعنا اليوم اللي استعملناهم هو العطرشيه، donc ماء العطرشيه والا السمسه donc بانواعها ثلاثه. نعاود نفكر اللي عندنا سمسه noisette، سمسه فاكهه، وسمسه light sans sucre. تلقاو تلقاوها على ال site نتاعنا mercado.tn، في ال boutique officielle مصمودي. ومش كان هذاك، عندنا زاده حلو العيد علي. donc حلو العيد تنجموا تكمانديوها على بكري ويجيكم حتى لباب الدار. تنجموا تختاروا l'assortiment اللي انتم تحبوه من حلو العيد، كيلو والا en barquette ولا en coffret. كيما تشوفوا لهنا عندنا des coffrets مزيانين برشا. فما ال coffret violette muscari هكا، هذايا فيه 54 pièces. وفما le coffret Luxia épanoui، فيه زاده كيف كيف 54 pièces. نلقاو فيه un assortiment تاع بقلاوه، ملبس، كعك، سمسه، voilà donc ملفوف. pâtisseries tunisiennes variées. الحاجات اللي vraiment نعرفوهم ونحبوهم عند مصمودي الكل موجودين. ما عليكم كان تدخلوا على ال site mercado.tn، تمشيو لل boutique officielle مصمودي، ولا تدخلوا في ال barre de recherche تكتبوا مصمودي ويخرجوا لكم les produits الكل، تعديو commande ويوصلوا لكم حتى لباب الدار. نتقابلوا غدوه في recette جديده. bye bye.